السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير ومبروك عليكم هاد العواشر. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا طريقة تحضير القراشل باشكال متعددة، كذلك غير بعجين واحد غنخرج منه 5 ديال الاشكال كيجيو هشاش ومقرمشين. فبقاو معايا باش تشوفوا المقادير كذلك الطريقة. بالنسبة للمقادير، هنا عندي الملح والابزار، ثلاثة القطع ديال الجبن المثلثات، هنا عندي ضامة البنة ديال الحوت، ومعلقه كبيره ديال المطار او ما يعرف بالخردل، 700 غرام ديال الطحين، دانون مسوس او دانون طبيعي، ربع كاس ديال الزيت، وهنا عندي الماء حسب العجين، و 200 غرام ديال الزبده. هنا هذيك ضامه البنات ديال الحوت غادي ندوبها في الماء. فاول خطوه هنايا غادي نضيف الدقيق اللي هو الطحين، كنذكر استعملت 700 غرام ديال الدقيق. وغادي نضيف هنا الزبده، 200 غرام ديال الزبده قطعتها قطع صغار باش تعاونني مني نبغي نجمع العجين، وربع كاس ديال الزيت. غادي نبدا نجمع برؤوس الاصابع ديالي حتى ديك الزبده والزيت يدخلوا في الدقيق. من بعد غادي نضيف عليه هذاك الجبن مثلثات، ونضيف الياغورت بدون نكهه. غادي نستعمل علبه كامله. ومن بعد غادي نضيف البزار والملحه. البزار هنا ديروا نصف معلقه ديال البزار ومعلقه ونص ديال الملحه. وهنا ضفت معلقه كبيره ديال المطار او عفوا الخردل. وغادي نبدا نجمع برؤوس الاصابع ديالي حتى داك المزيج كله يدخل في الدقيق. ضروري هذوك العناصر تمازج مع بعضها، حيت الا ضفنا من بعد الماء غادي يبقى هذوك القطع ديال الجبن فقنت والزبده في قنت. اللهم خصنا نجمعوا داكشي مزيان بالرؤوس الاصابع ديالنا. من بعد غادي نضيف هذاك ضامه البنه والماء ونبدا نجمع. ونبدا نضيف في الماء بالتدريج حتى تشكل لي عجين. العجين خصها تكون قاصحه شي شويه، ما تكونش خفيفه بزاف. ومن دلكوش، ضروري من دلكوش، غير نجمعوه حتى كنحصلوا على هذا العجين بهذه الطريقه. غادي نقسموهن على 4، ولكن من بعد نقسم وحده على 2، يعني هنا غادي تقطعوا على 5. صافي. غادي نبدا باول الشكل او النكهه اللي هي ديال الطون، كيجي رائع. هنا شنو غادي ندير؟ غادي نهز هاد الطون ونصفيه من الزيت، ما تضيفوش معاه الزيت ولا ديك العجين ديالكم غادي تجرى. فهنا غادي نبدا نضيف في الطون ونفرتو بيديا. انا استعملت علبه طون كامله. من بعد غادي نبدا ندخل هذاك الطون في العجين كيف كتلاحظوا معايا. حتى كنحصلوا على هذا العجين وتنقطعوا قطع صغار. ونشكل منه حرابل بحال هكا. نشكلوا هاد الحرابل على حساب الا كنتو نتوما باغينو غليظ او باغينو رقيق، يعني كيبقى على حساب الشكل اللي نتوما بغيتو كيف داير. صافي. من بعد ما كنشكلوا هكا غادي نحطو في الصينيه وندخلوا المجمد. ضروري تدخلوا المجمد حتى يقصح باش يسهل علينا عمليه التقطيع ديالو. بالنسبه للشكل الثاني فغادي ناخذ هذاك القطعه ديال العجين ونسرح بهذه الطريقه حتى كنشكل مستطيل. بالنسبه للنكهه الثانيه هنا عندي الزيتون طحنته حتى ولا معجون والزعتر.
فالزيتون والزعتر كيجيو رائعين كيواتيو بعضياتهم. هنا شنو غندير؟ غادي نرش هذاك الزعتر على العجين. كونوا سخيين شي شويه في الزعتر حيت كيعطي واحد المذاق رائع. هنا الزعتر راه طحنته مزيان حتى ولا بحال الغبره. وغادي نضيف دابا هذاك الزيتون اسود. من بعد ما درت الزيتون عاوتاني غادي نرش شويه ديال الزعتر. ونبدا نلف به بهذه الطريقه. حاولوا نتوما كتلفوا تزيروا شي شويه باش يجيكم هذاك الشكل ديال الحلزون من الوسط. الا ما زيرتوش مزيان غادي يجيوكم فراغات وسط هذاك الشكل الحلزوني. يعني ضروري انكم تزيروا نتوما كتلفوا، زيروا هذيك اللفه. وتنقطعها بالقطاعه وكنحطها حتى هي في المجمد. كنحطها مع داك الحرابل ديال الحوت اللي صاوبت. وضروري خصهم يجمدوا باش يسهل علينا في عمليه التقطيع. وهكذا غادي نبقى نكمل في هذه العمليه حتى نسالي الشكل الثاني. كيف كتلاحظوا معايا غادي نحطو حتى هويا في صينيه وندخلو المجمد. بالنسبه للشكل الثالث هنا عندي بودره ديال الثوم، وهنا الصانوج او الحبه السوداء طحنته مزيان حتى ولا غبره. كيعطي واحد المذاق رائع. هو الثوم بودره كيجي روعه في المذاق. هنا ضفت الحبه البركه او الصانوج بودره. غير كترو يعني راه تيقوني قد ما كترتو قد ما المذاق جا فيه حسن. كذلك بالنسبه للثومه حتى هي. ونبدا ندخل العجين بحال هكا. حتى كنحصل على هذا العجين فغادي نقطعها على جوج ونحاول نشكل منها كرات وغادي نسرحها. من بعد غادي نستعمل هاد المدلك اللي تيكون على هاد الشكل ونحاول نشكل هادوك الخطوط. غادي نقطعهم قطع على شكل مستطيل. وغادي ننقلهم مباشره فوق الصينيه. هنا صينيه ديال الفرن. هنا غادي نبدا نقطعو بالقطاعه على شكل مثلثات، يكونوا مثلثات صغار. عمليه جد بسيطه. من بعد غادي ندخلو الفرن على درجه 150 درجه. هنا بالنسبه للشكل الرابع هنا عندي الهريسه والكاشير مبشور. وهنا عندي صلصه ديال المشوي، صلصه ديال الباربيكيو كيجي فيها رائع. هنا شنو غندير؟ غندير حفره الوسط وغادي نضيف الهريسه. كيبقى على حساب الذوق ديالكم، الا بغيتوه حار بزاف الا بغيتوه متوسط، يعني كتضيفوا الكميه اللي نتوما تقدروا عليها. من بعد غادي نضيف هذاك الكاشير مبشور وصلصه ديال الباربيكيو او صلصه المشاوي. الا ما كانتش عندكم يمكن لكم تستعملوا الخلطه ديال الشاورما
او العطريه ديال الشاورما. هنا غادي نرش شويه ديال الدقيق لان داك الصلصه ديال الباربيكيو شويه سردات هذيك العجين. والطريقه نفس الشيء بالنسبه للنكهه ديال الحوت، حتى هو غادي نديروه على شكل حرابل وندخلو المجمد حتى يجمد. بالنسبه للشكل الخامس واللي هو الاخير، هنا عندي العجين غادي نسرحها. حاولوا تسرحوا على شكل مستطيل كيف كتلاحظوا معايا. هنايا شكلتها على شكل مستطيل ومباشره غادي نحطها في الصينيه ديال الفرن. غادي نقطعها هنا بالقطاعه على شكل طولي. وبالنسبه للنكهه هنا عندي الزعتر، غادي نرش عليها الزعتر من الفوق، يعني كثروا. هنا الزعتر كنذكر راني طحنته. وغادي نضيف عليه كذلك الجبن مبشور. حنا كنعرفوا باللي الجبن مع او الفرماج احمر مع الزعتر كيكون واحد المذاق رائع، فغادي نرش عليه من الفوق هذاك الفرماج احمر وندخلوا الفرن كذلك على 150 درجه. بالنسبه لهذوك الحرابل هاهما كيف كتشوفوا معايا جامدين، غادي نقطعهم قطع صغار كيف كتلاحظوا معايا بهذا الشكل. وحتى هما غادي ندخلهم الفرن. هنا بالنسبه للفرن خاصو يكون 150 درجه. قد ما كانت الحراره منخفضه قد ما هذوك القراشل طابوا مزيان وكيجيو مقرمشين، لانكم الا جهدتوا عليهم الفرن فغادي يطيبوا غير من الفوق والوسط غادي يبقاو رطبين. نفس الشيء بالنسبه للنكهه ديال الحار والباربيكيو، حتى هي غطيب نفس الطريقه ديال الطون. وهنايا عندي الشكل الاخر ديال الزيتون، حتى هو غادي نقطعو بحال هاد القطع بحال هكا صغار. شوفوا معايا من الداخل كيف كيجي. وحتى هو غادي ندخلو الفرن على 150 درجه. كنذكر الحراره خاصها تكون منخفضه والا ما غاديش يطيب لكم من الداخل. نفس الطريقه ديال التقطيع والطهي بالنسبه للشكل ديال الحار وصلصه الباربيكيو الكاشير، حتى هو كيتقطع بحال ما هاد الطريقه وكيطيب بحال ما هاد الطريقه. وهذا هو الشكل النهائي ديال المملحات او القراشل. الشكل ديال الزعتر والفرماج احمر هذا هو الشكل النهائي ديالهم. هذا الشكل ديال او النكهه ديال الطون، هذه النكهه ديال الزيتون كيجي رائع مع الزعتر، وهذا النكهه ديال الحار وصلصه الباربيكيو كتجي روعه، والنكهه ديال الصانوج او الحبه السوداء مع بودره ديال الثوم. فكانوا هادو هما النكهات او المملحات ديال عاشوراء. كنتمنى هاد الوصفه او هاد الاشكال والنكهات كذلك ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. وما بقى لي غير نودعكم ونقول لكم الى الملتقى.